السلام عليكم اخواتي وحبايبي ومحبين الصيد ومحبين هوايه الصيد. النهارده ان شاء الله الحمد لله كده لقينا دور فاضي اهوت نصطاد فيه بالنهار. يعني الادوار اللي بيبقى شغاله دب عليها الليل والنهار ما بتفضاش. يعني النهارده هنقعد بقى الساعتين دول كده، الاجازه خلصت، نقعد الساعتين دول قبل ما نسافر ونشتغل وان شاء الله خير. يعني هو الذكر الاحمر شغال بالليل وشغال بالنهار. ملحوظة يا جماعة، لما تيجي تصطاد في ناس بعدي عليها بلاقيه مطول ورامي والفلة بتاعته فيكس ما بتتحركش. القصة كلها صاحبي ان الفلة تنقل وتتحرك، مش ان انت ترميها وتستنى لحد ما تاكل والله لو قعدت تاني يوم الصبح. يعني لا، الفكرة كلها ان الفلة بتاعتك تنقل وتمشي، مش ترميها وتسيبها وتقول يا مسهل لو باتت للصبح مش هتاكل. الخيط ما تحطليش 60 و50 والكلام ده كله. فتلة 18 هتطلع بيها حتى لو غلطت معاك بياض هتطلع. انا اليومين دول في بياض هتطلع بيها البياضة، لو 5 كيلو هتطلعها بيها. المهم انت ومسكتك للعوم. مش عايز اطول عليكم في المقدمة، وهنشرح واحنا بنتكلم واحنا بنصطاد. ولو ليك اي كومنت اكتبهولي في الكومنتات. ما تبخلش عنها باللايك والاشتراك، ولو انت صياد اديك بتعرف الميه شغاله ولا مش شغاله عشان نقدر نستمر ونكمل. يلا نبتدي الفيديو ونشوف ربنا يكرمنا بيه. يلا يا معلم، السيري كان بيغمزك. بما يرضي الله بقى. انت قاعد بقالك الله قد ينور ايه؟ عليك يا زركي، فعلا ده انت حاجه. اللهم صل على النبي يا ابني. قاعد بقالك قد ايه؟ بقالي ساعه. جبت حاجه؟ لا. طب جبت اول رمي بعد عملت لك ايه؟ ظبطت لي السنار. عملت لك ايه في الصناره؟ حطيت فيه تقال. ظبطت لك الغماز. ظبطت لي الغمازات. انا بقول لك حطيت لي تقال. المعلم ده يا جماعه قاعد بقاله ساعه مفيش. ظبطت له بس الفل عشان انتوا بتبقوا يعني ايه، موضوع الفيلا بتكبروا دماغكم. اول رميه اهي. لو انت اللي رميتها خد ارميها لي، خد. هيرمي بقى، انا هرمي لك كمان. تعالى بس كده، بسم الله صل على النبي. مش هتشوفها خالص. اهي. ايه ده التليفون؟ ايه ده التليفون؟ اهي يا جماعه. ايوه كده فريد ريشك كده. شغل النهار شغل الليل بالصلاة على النبي. امبارح انا عملت اول امبارح اما عملت الفيديو بتاع بالليل ده عشان الناس اللي بتقول لك الصيد في القمر اللي ما شافش الفيديو. لا، احنا جبنا سمك والقمره طالعه اهي، بس هي القصه كلها ان الغب بياكل معاك كتير. تمام. يلا طب يلا بقى، طب نفصل احنا عشان ما نطولش على الناس. اهو هذا ما باين. الذكر الاحمر اهو، الحمد لله لقينا دور بالنهار نشتغل عليه اهو. بالنهار شغال وبالليل شغال، لقينا دور نشتغل عليه بالنهار. نسلك بقى بس خلاص. اهم حاجه يا جماعه زي ما قلت لك ظبطه الفله. انت ادي التليفون هتجنني معاك. معلش بقى يا جماعه، ما لحقتش اصورها لكم وهي طالعه من الميه اهي. ملحوظه بقى، خليك معايا كده. لما تيجي تعمل، انت دلوقتي بتصطاد على الذكر الاحمر اللي هو مصحم في الارض او عامل المرايه. شايف طول السن اهو؟ ده الوش، ده الوش اهو. الوش ده بتاع 20-25 سم. ما تعمليش الوش متر ومتر الا ربع بعد ما تقيس. ده اهم حاجه. خلاص كده يا جماعه اهو. ليك اي ملحوظه اكتبها لي في الكومنتات يا باشا. الحمد لله بقى النهارده لقينا دور عرفنا نقعد فيه بالنهار، لان الادوار هنا الادوار اللي فيها سمك وشغاله الناس قاعده عليها ما بتقومش الليل والنهار.
وملحوظه كمان عشان الناس اللي هي بتقول لك انا قعدت خدت وطلعت بعدها بيوم ما خدتش حاجه. هو الدور اللي الناس قاعده عليه الليل والنهار، ما هو لازم الدور يهدى شويه او الدور يخف شويه، مش هيبقى شغال على طول. ليه؟ عشان الناس قاعده عليه الليل والنهار. يعني الدور ده اللي بنصطاد عليه ده لو مرتاح تاخد من عليه 5-6 كيلو في صبحيه، بس ليل نهار الناس قاعده عليه. ما بالك انت بقى لو قعدت على دور يكون عالي وارضه مبلطه ومحدش بيهرس فيه. اهو ليك اي كومنت اكتبها لنا في الكومنتات يا باشا. خليكم معانا نسلك بس بقى. اهو ازرق. شغل بقى التليفون. بس يا جماعه هو جاي معاك ولا ايه؟ تعالى بس. يا جماعه بالصلاه على النبي اهو ظهر معاكم، واللي جاي احسن. يا جماعه بقى ناس بشوفها يعني بصراحه بشوف العجب معاهم. تلاقيك قاعد كده ورامي الفله بتاعته والفله ثابته ما بتتحركش، مطول لها وثابته ما بتتحركش. يا صاحبي اهم حاجه ان الفله تنقل مش تقف مكانها، ترفعها سنه والفله تنقل بس يا بطل. تعال وانت بتصطاد هيقابلك غب برضو من ده. بتاكله خده، ما بتاكلوش ارميه وراك، لان دي طول السنه بتفرغ، تعمل وتفرغ، فمعاك شويه طعم هتخلصهم لك. فما ترميهاش في الميه تاني، يعني بس الكلام ما ترميهاش في الميه تاني، لا تاكلها لا ترميها للقطط لا ترميها وراك. خلاص يا جماعه نختم الفيديو بتاع النهارده ده على كده، وبارك الله فيما رزق. ولو ليك اي استفسار اكتبه لنا في الكومنتات. وده شغل الدكر الاحمر او الفراوله زي ما بيقولوا. وبالتالي انا قلت يعني لو نسيت حاجه بقى بسال، يعني انا قلت حاجات كتيره بقى عن الخيط وكل حاجه والكلام ده كله، اللي يعني اللي ناقص له حاجه يسال. العود في ناس بتقول العود رقع جبر مش هتفرق كتير. العود الرقع بيبقى كويس برضو في الصيد بالبلطي، او لو وقع معاك حاجه بيبقى طري برضو وخفيف وبتستمتع بالسمكه وهي طالعه، غير العود الجبر بيبقى الرده فيه مش حلوه قوي زي العود الرقع. العود الرقع بيمتعك، وانت حتى لو معاك السمكه ربع كيلو فبيتمتعك، يبقى العود عمال يرد في ايديك كده، غير العود الجبر خالص. لو ليك استفسار اكتبها في الكومنتات، ونشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. يلا سلام عليكم.